السلام عليكم، كي دايرين؟ كلشي مزيان؟ اليوم جيت نفتح معكم واحد الموضوع. واحد الاخوه، واحد الناس كيديروا واحد المقالب، وهادشي كاين في زعما فيديوهات كيجيبوا بزاف ديال les vues، وزعما شي حاجة بديهية وشي حاجة ماشي مهمة وعندها واحد غتفيد الشعب وغتفيد بنادم. لا، كيديروا مقالب، وهاد المقالب زعما حامضه، ما عندهاش ماشي شي محتوى زوين اللي غادي تبقى متفرج فيه. هو كاين كيشوف بنادم، فهمتي، بنادم اللي ما عنده ما يدار راه غيبقى يشاهد داكشي. دخلت شفت واحد الاخت مديره اميمة الصديقي. اش هاد المرض هذا؟ اش هاد logique؟ دخلت شفت الفيديو بحال هكا، تخلى عليها راجلها حيت عندها الكرش. اش هاد المرض هذا؟ نتوما ديروا شي حاجة تكون مزيانه. واش متفقين معايا ولا لا؟ راه هادشي راه ما مزيانش. هادي راه ما بقاتش يوتيوب، هادي راه بقات شي حاجه اخرى من غير يوتيوب، راه زبالة هادي. المهم كاينين بزاف بزاف ديال منهم كيديروا بحال هاد الفيديوهات، مقالب باش يضحكوا بنادم، وما كاينش شي هدف كيبغيو يوصلوه لبنادم، يوصلوا ليه واحد الرسالة ولا. كاينين مقالب اخرين زوينين كتستافد منهم وكتشوف شي حاجة زوينه، واش فهمتي؟ كتستافد منهم، زعما يصيفطوا لك شي رساله، شي حاجه، ولكن هادشي ما عندناش حنا في المغرب، ما كاينش هذا. كاين واحد المقلب كي داروه في روسيا. هاد واحد الشاب كيمشي وكيدير راسو زعما كيصلي في الشارع، ودار المقلب للناس باش يشوف ال réaction ديالهم، يشوف هذاك ردة الفعل ديالهم كيفاش غيتصرفوا معاه. وشوف الفكرة كي دايرة، شي الفكرة كي دايره. ودار ليهم وفهمتي، وكاين اللي تفاعل، جا عنده وقال لي تاش كدير بحال هكا، بقى كيزعل، ولكن بقى هو كيكمل، بقى كيصلي. زعما كاين شي مقلب كاين تجربه اجتماعيه، مقلب تجربه اجتماعيه، ماشي غير ضحك وقشب على بنادم، ولا هذاك الشيء ما خدامش. المهم راه بزاف ديال الكوارث، راه لا جيت ندخل لكم راه كاين بزاف. كاين هذيك مجده غماري اكدون، عاد دخلوا ال tendances، والله الا غادي غتخشبلو بالضحك، والله بزاف غادي تموتوا بالضحك. عرفتي راه زعما هادشي كنشوف انا، زعما كنقول شوف شي بنادم غادي كيتقدم، الدول الاخرى غادي كتقدم وحنا غادي للور. علاش غادي للور حنا؟ علاش؟ راه بزاف هادشي والله. المهم انا جيت نناقش معاكم هذا الموضوع، راه ما عرفتش واش متفقين معايا ولا لا، ولكن هذا هو الواقع وهادشي اللي ولينا كنعيشوه دابا، ولا الزرواطه ولينا كنخلطوا بين شي مع شي، ما كنديروا شي حاجة مهمة مفيدة نفيدوا الشعب ونفيدوا بنادم. لا لا، ولينا كنخربقوا. المهم الا عجبكم الراي ديالي وتفاعلوا معايا وعطيني الاراء ديالكم، ونتشوفوا في الفيديو الجاي ان شاء الله، حاجة جديدة غتكون زوينه. يلا بسلام، شاركوا في القناة والجديد ان شاء الله.